سلام سلام. اليوم جبت لكم واحد الوصفة بديل البوراك، ما نقولوش يعني نتخلاو على البوراك، ولكن من باب التغيير في رمضان ان شاء الله. اللهم بلغنا رمضان جميعا، امين يا رب العالمين. هذه الوصفة سهلة، نديروا البطاطا تاعنا تغلى شوية ملح ونعسوها 15 دقيقة فقط، نحوها. انا تاكدنا بلي راهي bien، نحطوها في bol ونعبزوها بالفرشيطه كما كنتو تشوفوا. نضع المكونات، نحطوا المعدنوس ونحطوا الفرomاج ونحطوا شوية فلفل كحل، توابل اللي حبيتو، ونحطوا الكاشير ديالنا ونصنعوا كريات بهذا الشكل، يعني حاجة مبسطة يعني مسطحة. نرمدوها اولا في الفرينة ثم البيض ثم البقسماط، او يعني الخبز البابا ديالو ماشي البقسماط يعني اللي من الفوقه. نقلوها في زيت غزير ونقدموها بهذه الطريقة، ونتمنى عجبتكم. شهية طيبة، صحة رمضانكم مسبقا، نتلاقاو في وصفات اخرى. سلام.